شي واحد يقدر يشرح لنا علاش الكاتب والمؤرخ الفرنسي إدمون ديستان، اللي دوز حياته كاملة في الجزائر، قال في dictionnaire ديالو الشهير اللي خرج في 1914 بلي القفطان اصله مغربي؟ بلاتي نزومي. Voilà، اسمعوا مزيان: caftan ordinairement en soie، d'origine marocaine. في نظركم علاش بالضبط بغى ياكد على هاد الاصل المغربي وكتب caftan d'origine marocaine، واخا هو عاش حياته كاملة في الجزائر الفرنسيه؟ ما كتظنوش باللي كون شاف غير خيال ديال شي قفطان في الجزائر كان غادي يكتب بلي اصله جزائري ولا حتى تركي او لا لا؟ ما كرهتش شي جزائري يطوح ويقول لنا رايه بكل ادب واحترام، علاش هاد السيد اللي كان استاذ في مدرسه في تلمسان ومدير ديال مدرسه في الجزائر العاصمة الحالية كتب هاد الشيء؟ انا كنسين الجواب. طاقيو لي الجزائريين، الله يرضي عليكم. بسلامه.